السلام عليكم خوتي خواتاتي المغاربه، سعيد بلقياكم من جديد. الموضوع ديال اليوم موضوع جد شائك. ماذا يقع بين المملكه الاسبانيه والمملكه المغربيه؟ والى اين سينتهي هذا النفق المظلم؟ انا سانسيغمون غنقول لكم من هذا المنبر بان هذا النفق المظلم عنده ما لا نهايه له. سو كيفي الدليل على هذا الا وهو تدخل الولايات المتحده الامريكيه وتدخل الجمهوريه الفرنسيه على الخط لاعاده المياه الى مجاريها. خوتي خواتاتي المغاربه، اليوم غنتقل بكم لاخر الاحداث والوقائع، ماذا يقع في سبته وماذا يقع في مليليه وماذا يقع بين الجارتين المملكه المغربيه والجاره الشماليه الا وهي المملكه الاسبانيه. اوكي خوتي خواتاتي، غنتقل بكم الموضوع ديال اليوم هو موضوع طويل، مي انا غنتقل بكم النقط رئيسيه نقطه بنقطه، وغنحاولوا نختصروا المشكل في مجموعه من النقاط، لان المشكل ما بين المملكه الاسبانيه والمملكه المغربيه فهو ترجع لمجموعه من الاسباب اللي منها تاريخيه، منها اقتصاديه، منها اجتماعيه، ومنها سياسيه. فاليوم اخوتي خواتاتي المغاربه غنتقل بكم فقط المشاكل السياسيه باش الموضوع يكون مختصر والفيديو يكون قصير. فالمشاكل السياسيه فكيف ما تتعرفوا خوتي خواتاتي ان المملكه الاسبانيه استقبلت الليدر ديال لو موفمون البوليزاريو، وكان هذا بمثابه اعتبرته المغربيه بمثابه عدم احترام المواثيق الدوليه اللي اعتبرته بانه مجرم حرب ومبحوث عليه. كاينه مذكره بحث دوليه ضد الليدر، وخروج شهود اللي تيتهموه بمجموعه من الجرائم والتهم، منها الجنسيه ومنها التعذيب. اوكي خوتي خواتاتي، فمن هذا المنبر شنو غيوقع ان استدعاء السفيره المغربيه كريمه بنايش، استدعائها من عند السلطات الاسبانيه وطلب منها الحضور ديالها في نص ساعه، اللي كان الجواب ديالها والرد ديالها انها ما حضراتش عندهم باش تقدم تفاسير لما يقع في السبته والهجره الجماعيه، وعدم تدخل القوات المغربيه اللي ما دارتش خدمتها. فهنا كريمه بنايش غتهز الرحال ديالها وغتدخل الارض الوطن ديالها الا وهو المملكه المغربيه، وغتعطي تصريح قاسي وصادم للمملكه الاسبانيه. كريمه بنايش المراه اللي ما كناش نعرفوها، وخرجت مؤخرا في المنابر الوطنيه والدوليه وقالت بهذا التصريح وبكامل الثقه في النفس، قالت بان اسبانيا كانت على علم وسهلت الدخول ديال الليدر البوليزاريو، دخلته بوثائق مزوره. حنا ما عارفينش واش عنده شي وثائق مزوره دخل بها التراب الاسباني، وما عارفينش واش عنده شي جنسيه مزدوجه، ما عارفينش هذا الشيء. سو كيفي فكريمه بنايش قالت للمملكه الاسبانيه انه الا خرج عطات واحد التهديد قاسي وصريح، قالت بان الليدر الا خرج من اسبانيا بطريقه سريه، كيف ما دخل لها بطريقه سريه لظروف صحيه اللي اعتبرتها اسبانيا انها استقبلته لظروف انسانيه، الا وهو كان بحاجه للعلاج لانه كان مصاب بواحد المرض خطير. فالمملكه المغربيه ترد عليها تقول بانه دخل بطريقه سريه للتراب الاسباني، فإلا خرج بطريقه سريه من اسبانيا بدون المعاقبه ديالو على الجرائم الجنسيه والتعذيب فان المشاكل الدبلوماسيه غتكون جد عويصه وغتكون ما لا نهايه لها. هذا هو التصريح اللي خرجت به سفيره المغرب في اسبانيا. وهنا كيف ما تنشوفوا فنفس السيناريو يعيد نفسه، هجرة جماعية نحو مليليا. فهنا إسبانيا طلعت ذكية من واحد الجهة، أنها سربات المشكل ديال سبتة ومليليا سرباته الاتحاد الأوروبي، لأن سبتة ومليليا فهي تعتبر أرض إسبانيا اوفيسيالمون إداريا، وكيف ما تتعرفوا في الاتحاد الاوروبي اللي هو 27 دوله، اي حدود تقاصد في هذه 27 دوله فانه توجب عليهم التدخل والمساعده ديال هذه البلاد. سو كيف فيه هادشي اللي دارت اسبانيا ملي حست بالخطر في سبته، فهي هزات لو رابور ديالها الاتحاد الاوروبي، ومنها انها
رئيسة الاتحاد الاوروبي استدعت المغرب وقالت ليه نوض تحرك، خاصك دير خدمتك لانك خديتي مجموعه من المساعدات والملاير السنوات الاخيره لمحاربه الهجره وعدم التشجيع على الهجره. افكتيفمون فالمغرب ملي جاتو المكالمه من عند رئيسه الاتحاد الاوروبي وقالت ليه نوض تخدم، راك مخلص في خدمتك وهذاك شرط واجب عليك انك تحمي انت الحدود ديالك. ف داكشي اللي وقع افكتيفمون. فالسلطات المغربيه جندات الحرس، جندات الامن ودارت خدمتها في الحدود ديال السبته. ولكن شنو غيوقع؟ ان المهاجرين ما وقفوش في هذا الحد، المهاجرين اتجهوا للمليليه. فكما قلت لكم في الفيديو السابق فان هناك مجموعه من الحافلات جات من الجنوب حتى من اكادير بهدف الدخول الى السبته. وانا قلت لكم في الفيديو السابق وليت نشرح وتنعاود وبغيت لكم غير الخير اخوتي خواتاتي، والناس ما بغاوش يفهموا، انا تنهضر غير بالعربيه. قلت لكم بانك دخولك الى سبت ومليليه لا يعني بانك دخلتي لاسبانيا، لا يعني بانك دخلتي للاتحاد الاوروبي. فإلا دخلتي لسبت ومليليه فهناك اتفاقيه. اسمعني تنهضر معك بالعربيه اخويا اختي، ما كاين لاش تضيع فلوس وتريسكي بحياتك وتريسكي بصحتك. فدخولك الى سبت ومليليه لا يعني انك دخلتي لاسبانيا، لا يعني انك دخلتي للاتحاد الاوروبي، لان هناك اتفاقيه بين المغرب واسبانيا اللي تتقول ما يسمى العوده السريعه. فهم متفقين ومسينين عليها ان اي واحد دخل السبت ومليليه برا وبحرا وهو بالغ رشيد فان العوده السريعه تنتظره في 24 ساعه ولا في نفس الساعه ولا في 48 ساعه ولا في 72 ساعه لو ماكسيموم. مي فخيغ مسور، هذا غير نصيحه. الناس اللي يقدروا يدخلوا السبت ومليليه وتكون عندهم الحمايه هما القاصرين. حتى القاصرين بعض المرات تطبقوا عليهم هذه المسطره في الخفاء، تقدروا يرجعوهم لان ما عندهمش الحق. ولكن الاتفاقيه اللي هرست المهاجرين السريين وتعطي الاحقيه لاسبانيا بان تعطيهم لو دغوا ديريتشو ان ترجعهم في الحال. شكون هما الناس اللي عندهم الحق يقدروا يبقاو الا كان عندهم شي زهر؟ هما الاطفال، لان هناك ما يسمى منظمه السيف تشيلدرن فهي تتخدم بالوسائل اللي في المستطاع ديالها، لانها منظمه مستقله ماشي سياسيه انها تحافظ عليهم. كيف في القاصرين دابا حاليا في السبته شنو غيوقع؟ فهناك مشروع جديد هو انشاء مركز ايواء القاصرين، لان كاع لي سينتروس ديال المينوريس فهما عمرو بالكامل. سولوني انا كنت في السبته وشفت اطفال يدورون ويجونون الشوارع وتنعسوا في الزنقه وبقى فيه الحال. اوكي، فهنا تنشوفوا عاوتاني خروج بوريطا المكلف بالهجره، وزير الهجره، واللي قال لهم واللي وجه واحد النداء قاسي، واحد الخطاب صادم وقاصح لاسبانيا، وقال لهم بانه المغرب البارح ماشي هو مغرب اليوم. كيفي هذه الجمله ان كانت تدل فانها تدل على الصرامه وتدل على ان مغرب البارح يعني عندك المغرب اللي كان غادي بلاتي هي احسن، فما بقاش مسوق. المغرب ولات عنده قوه سياسيه خارجيه ما مفهوماش، يعني تتعتمد على الصرامه وتتعتمد على الجديه وتتعتمد على الثقه في النفس. اوكي، فالسيناريو كيف ما قلنا ديال الهجره الجماعيه للسبته فهو تحول الى مليليه. شكون اللي غيدخل هنايا؟ غيدخل ليكستريم دغوات، اليمين المتطرف برئاسه اباسكال، اللي قال لهم خصنا ننزلوا العسكر ونحميو الوطن ديالنا ونحميو التراب ديالنا. شنو غيوقع؟ غيخرجوا جمعيات متطرفه فاشيه نازيه اللي غتزيد تزيد فوق العافيه. غتقول لهم حنا خصنا نحميو التراب ديالنا ونحميو الدين ديالنا الا وهو المسيحيه. فهنا ما بقاتش مساله حدود او تراب،
فالجمعيه المتطرفه خرجت وقالت لهم خصنا نحميو حتى الدين ديالنا، لان عندنا هجوم ديني اسلامي، هجوم ديال واحد الحركه اسلاميه. سو كيف قالوا اسبانيا مسيحيه، ودازوا مجموعه من الفيديوهات. انا ما نقدرش نجمع لكم كاع لي فيديو ونختصر لكم من لا فيديو ديال اليوم مي فخيغ مي سور. فهاد الجمعيات خرجت وقالت خصنا نحميو الارض ديالنا والدين ديالنا، واسبانيا فهي مسيحيه اسبانيا، يعني سبتوا منيليا هي ارض اسبانيا مسيحيه، وغينوضوا يدافعوا عليها بكل ما اوتيه، بكل ما بجميع الطرق اللي عندهم. ولهذا فانتم تتشوفوا بان نزول العسكر فما كانش نزول عادي جدا، فنزول العسكر بقوه بشراسه. وكيف ما تتشوفوا فحاليا تنقول لكم اخر الاخبار، اخر الوقائع، فتم طرد تقريبا 8000 واحد من سبتهم ليليا. 8000 واحد من سبتهم ليليا. سو كيف الا كانت دخلت 10000 ف 8000 راه ديجا اوت، ديجا فويرا. بقات ديك 2000 اللي فيها مجموعه من القاصرين فغيتم التقسيم ديالها على الاتحاد الاوروبي. فالاتحاد الاوروبي دار اجتماع طارئ وقال لهم بان القاصرين غادي نفرقوهم على الاتحاد الاوروبي. من تقول الاتحاد الاوروبي يعني 27 دوله، يعني فرنسا، هولندا، المانيا، بلجيكا، وكمل حتى الاخر. 27 دوله غتحاول وغيزيدوا مساعدات لاسبانيا. فهنا عاوتاني اليمين المتطرف وخرج وقال لهم حنا ديك المساعدات اللي كنا تنعطيو للمغرب وديك المليار اللي كنا تنعطيو للمغرب علاش ما تاخذهاش سبتهم ليليا وتبني جدار عازل، جدار قوي جدا. هنا غتخرج الجمهوريه الفرنسيه وغتكتب في واحد الارتيكل في واحد لو جورنال نسيت على الاسم ديالو، غتقول لهم بان اسبانيا وايطاليا ضعيفه جدا وما عندها استراتيجيه قويه باش تحمي الحدود ديالها مع افريقيا. فكيف ما تتعرفوا فاليمين المتطرف مؤخرا بما يسمى بالاكستريم دغوات فهو دير حمله شرسه على المهاجرين، حتى ان مجموعه من الناس حيدوا لهم بطاقه الاقامه ديالهم اللي ما عندهمش الحق، فقط الخطاب العنصري ديالهم ومحاوله ارسال او طرد المهاجرين، وداروا لهم عراقيل باش حيدوا لهم بطاقه الاقامه ديالهم. حتى ان ناس فرنسا كانت عندهم البطاقه ديال 10 سنين حيدوها لهم وردوها لهم عام، ولا كانت عنده عامين حتى هو حيدوها ليه. وهذا الشيء وقع حتى في اسبانيا وفي هولندا ومجموعه من الدول وفي المانيا، مجموعه من الدول اللي اليمين المتطرف اللي دخل بحمله شرسه من مورا كورونا وقال خص اوروبا تدخل في سياسه جديده، هجره جديده، قوانين جديده ضد المهاجرين. اوكي، النقطه المواليه الخواتات. فاليمين المتطرف كيف ما قال لهم انهم ديك المساعدات اللي كنا تنعطيو للمغرب فقط نستغلوها في سبتو في مليليا، نزول رئيس الحزب المتطرف اليمين المتطرف اباسكال المليليا، والتاكيد على ان الحل هو العسكر، وحنا نحميو الوطن ديالنا ونحميو التراب ديالنا ونحميو الدين ديالنا. لانهم هما ولاو لاعبين واحد الخطاب ديال انك ماشي انت غير في حمايه الوطن او التراب، فانك مهدد بما وقع في التاريخ الا وهو التاريخ والعهد ديال الفتوحات والغزوات الاسلاميه واستعمار اسبانيا داكشي. فهما لاعبين على هذا لو موفمون. داكشي علاش هما التجؤوا للاتحاد الاوروبي باش يبينوا لهم شوفوا راه حنا في خطر، ولا مشاو ترجعوا سمتهم ليليا فتنتوما في خطر. ديك علاش الاتحاد الاوروبي تحرك بقوه ورد على المغرب، واتصلت به رئيسه الهجره وقالت ليه راه خاصك تحترم القوانين والمواثيق الدوليه. وعاودوا رجعوا واكدوا بان سفيره اسبانيا ارانكساتا هي قالت لهم بان اسبانيا لا تقبل المزايده، الشونطاج بالفرنسيه. باللغه العربيه غتكون باللغه العربيه سانسيغمون ما عرفتهاش، مي الشونطاج هو ماشي الاستفزاز، الشونطاج هو بحال كتي عطيني نعطيك. فاسبانيا ردت على المغرب وقالت لك حتى هي لا تقبل الشونطاج، المقايضه باللغه العربيه. فكيف ما تتشوفوا خوتاتي في مجموعه من النقاط
طرقت لها. غنطرقوا النقطه الاخرى الا وهي لونا المسعفه الفولونتاريه ديال كروز الروخه اللي عنقات ديك الافريكانو وابدول تا هو عانقها. وانا خديتها بواحد التفسير ديال انسان، ان انسان مسكين تعبان، انسان مسكين بسيكولوجيكمون هو عيان ومحتاج للحنان، ولكن ناضوا مجموعه من الناس اللي اولوها بطرق اخرى، اولوها بطرق جنسيه، اولوها بطرق استغلال، اولوها بطرق سلبيه لا داعي لذكرها. اليمين المتطرف اللي هو انتقد لونا في هذا لو موفمون ديال معانقه الافريكانو اللي تا هو عانقه وجرب بدا يبكي، لانه فقط انا شفت فيه انسان محتاج للحنان وانسان تعبان بسيكولوجيكمون نفسيا. فهو رجعوه به فيه، ما عقلوش عليه. ولهذا فمجموعه من القنوات اتصلت بابدو ومشات لعندو حتى المنزل ديالو وقالت ليه ودارت معاه استجواب وعطاتو فيديو دارت فيديو كول، يعني دارت واحد المراسله بالفيديو مع لونا وتتسلم عليه وتيسلم عليها، وراها الحياه ديالو فانه عايش في واحد لا شومبر ابارطاجي على 3 بيرسون، يعني واحد الشومبر ديال مقسمه على 3 الناس تنعسوا فيها، وتا هو سلم عليها وبدا يبكي. وسانسيغمون حتى انا جاب لي البكيه، والناس والاصدقاء ديالو اللي دايرين به ما عرفتهم خوتهم ولا حتى هما بداو تيبكيو. وسالات المكالمه ديال الفيديو مع لونا. خوتي خواتاتي، تنتمنى ان كاع النقاط نكون طرقت لها بسرعه وما نسيت حتى شي نقطه، ما نسيت حتى شي موضوع ما هضرتش فيه. المغرب اللي غيقول لهم، المغرب غيوجعوا ثاني واحد النداء اخر لاسبانيا وغيقول لهم شوفوا المغرب ماشي حارس حدود، يعني المغرب لم يعد جوندارموري يعني حارس الحدود خدام لكم نتوما. فالمغرب يعني حتى هو من حقه يشوف المصلحه ديالو. فكيف ما تتشوفوا خوتي خواتاتي بان العالم تغير بعد كورونا، ولا كلشي تيشوف مصلحته، كلشي تيشوف الحدود ديالو، كلشي تيرسم الحدود ديالو. هادشي فاش هضرت عليه في الفيديو السابق، قلت لكم فان العالم عرف واحد التغيير جذري الا وهو اعاده خريطه العالم. مي فخيغي مي سور، تنتمنى ان الموضوع ديال اليوم يكون عجبكم. ولكن انت اول مره غتشوف القناه ديال نبيل درانك، فانا تنطلب منك انك تتفاعل معنا بالاشتراك وبالتعليق وبالاعجاب وبلو بارطاج. شكرا جزيلا من هذا المنبر، تنتمنى ان لا فيديو ديال اليوم يكون عجبكم، وصدفه سعيده. استا لويغو.